أو يمكن أكون مش متأكدة اسمي إيه. من 7 سنين حياتي اتشقلبت، ومن وقتها وأنا عايشة ما بين الوهم والحقيقة. كنت عايشة حياة عادية، فرحانة، مستعدة ليوم فرحي، بس ليلة واحدة غيرت كل حياتي. فرحي كان كله فرح وسعادة، كان كله أجواء مبهجة. كنت فاكرة إني هبدأ حياة جديدة، لكن الحقيقة كانت غير كده خالص. يوم الفرح كنت لابسة فستاني الأبيض، والضحكة كانت عالية. ياسر جنبي وندى بترقص وتغني، كل حاجة كانت زي الحلم. وفجأة نور قوي عمى عيني، صوت خبطة هز كل حاجة، وبعدها سكون، ظلام. مفيش ذكريات واضحة، بس صوت ياسر بيهمس: ريم، انت هتبقي كويسة. بس جوايا كنت حاسة إن في حاجة غلط. صحيت بعد شهور، ريحة المعقم، أجهزة بتصفر، ياسر قاعد جنبي بيبكي: الحمد لله، أو الحمد لله على سلامتك يا ريم. الشك بدأ جوايا، كنت حاسة إني مش ريم. كنت بشوف ذكريات غريبة، بيت مش بتاعي، صوت أم بتناديني: ليان، ليان، ليان. رد فعل اللي حواليا لما قلت لياسين أنا ليان مش كده، وشه اتجمد. ندى غيرت الموضوع بسرعة، كنت حاسة إنهم بيخبوا حاجة. كل يوم الشك بيكبر جوايا. ياسر بيتهرب من أسئلتي، وندى بتبص بعيد لما اتكلم عن الماضي. في يوم وأنا بدور في درج ياسر، لقيت ورقة قديمة مكتوب عليها ليان. السر لازم يفضل متخبي. قلبي وقع. الاسم ده ليان كان بيطاردني. مين ليان؟ وإيه السر اللي بيخبوه؟ في ليلة سمعت همسة في الصالة، ياسر بيقول لندى: لو عرفت الحقيقة كل حاجة هتبوظ. وندى بترد: هي مش ريم، وانت عارف كويس. الدم جمد في عروقي. مش ريم؟ أنا مين؟ رجعت أوضتي، دموعي نازلة، بس قررت هعرف الحقيقة. من اللحظة دي قررت ألعب الدور، أكون ريم زي ما هم عايزين، لحد ما اكتشف الحقيقة بنفسي. فتشت ورق ياسر وهو مش موجود، لحد ما لقيت صورة بنت شبهي، وعلى ظهرها مكتوب ليان إلى الأبد. واجهت ياسر، صرخت: أنا مين؟ وهو عمال يتلخبط ومش عارف يرد عليا: انتي ريم. بس ندى انهارت وقالت: كفاية بقى، انتي ليان. حسيت ساعتها اني كنت عايزة اهرب، اصرخ، بس فضلت واقفة مستنية الحقيقة. وبعدين ندى بدأت تحكي عن يوم الحادثة. ياسر كان بيحبني، أنا ليان، بس اتجوز ريم. لما الحادثة حصلت ريم ماتت، وأنا دخلت المستشفى، دخلت في غيبوبة. لما فقت قرروا يقولوا لي إني ريم، عشان يخبوا الحقيقة. سرقوا اسمي، ذكرياتي، حياتي. صرخت: سرقوا 7 سنين من عمري. كنت حاسة إن قلبي اتكسر. سبت البيت، رجعت أعيش باسم ليان. بدأت من الصفر، بس الحقيقة فضلت وجعاني. من يومها عرفت إن الحب الحقيقي مش امتلاك. الحب إنك تسيب اللي بتحبه يعيش حر.